hinter der Kamera, da, der Film, ne? Das ist ja ein witziger. شوفوا منظره ما شاء الله. بدنا نفوت طلعوا لنا كلبين ركضوا علينا. لك من هون يا زلمه. يا جماعه هذا ال Bahnhof لازم تشوفوه بكل فيديوهاتي، لانه من هون تبلش الرحله. اليوم رايحين على ريف قريب من عندي. 23 يورو. هلا والله يا جماعة بفيديو جديد. اليوم يا جماعة رح نروح على الريف. شوف يا جماعة الهوي، نروح بهذا القطار، بس المكان رايحين عليه ما بنعرفه، رايحين هيك عشوائي، رايحين نشوف ان شاء الله، ان شاء الله نتوفق مكان حلو يكون، ممكن ننام هنيك اذا كان عجبنا المكان، يعني لانه في بعض الاماكن ممكن فينا ننام فيهم. هلا نشوف هلا اذا توفقنا بمكان ممكن ننام يوم كامل عندهم، ممكن يكون مع عائلة يعني عادي. هلا رح نشوف. هلا نطلع بالقطار يا اخوان، نقول بسم الله. فتحت الخريطة ولقيت مكان، رح نطلع بالباص 450، شايفين هذا هو، راح نطلع فيه، نقول بسم الله. هذا الباص يا جماعة. شوفوا يا جماعة، احنا طلعنا من مدينة دلمنهورست، رح نيجي على هذا المكان. هو هذا المكان هون كله ريف، شايفين كله هيك كله ريف، راح نروح عليه. هلا هون شفنا أكثر من مكان، نروح نشوف. هلا رح نوصل بالباص، بعد عنا مشي، نشوف هلا شو راح يصير معنا. طبعا هاي جو الباص هيك، هذا باص الضيعة، باص الريف يعني. وصلنا على المكان اللي ننزل فيه. اوه شوفوا اول ما نزلنا بقر. شوفوا هنا هون. هون كلها مزارع يا جماعة. ويا جماعة جينا من الطرف الثاني. هذا جاموس يمكن او هيك شيء، بس منظره استغفر الله مرعب. ليه هيك؟ منظره ما حلو. ليه هجموا علينا احمد؟ شوف يا جماعة، اها انا خايف صراحة. شوف يا جماعة منظرهم كثير غريب، عم علينا. يا جماعة شوفوا الطاولة اللي قعدنا فيها هون، في منظر حوالينا، قعدنا ناكل، جوعانين شوي. جايب معي بطاطا من البيت. شوفوا الإطلالة هون. شوفوا المنظر يا جماعة، نحن ماشيين هيك، شوفوا البقر هون. شوفوا المنظر جد حلو. شايفين؟ شوفوا يا جماعة هاي البقرات. هالو. عم طلع علينا تطليعات غريبة. ليش هيك؟ ما حد يوقف ولا حدا يجي بعد اذنكم، okay؟ خليكم قاعدين، انتم حبابين ونحن حبابين، okay؟ Tschüss. شوفوا يا جماعة بطريقنا لقينا هاي الكافيه. هي طبعا هي بتكون ما في حدا بيبيع، انت لحالك تخدم حالك بحالك، عرفتوا؟ شوفوا شوفوا من جوا كيف عاملين هيك هون قعدة صغيرة، بس هون انت بتخدم حالك بحالك وبتدفع وبتمشي. شوفوا تشتري من هون مباشر. هون في كافيه، هون في، شوف المنظر. 2,50 €. شايفين؟ في اكل، في مشاريب، في لحم هون. طبعا هون كل شيء، اي شيء بتشتري من هون وبتدفع مباشرة. عم بدور على مكان الدفع، وين مكان الدفع؟ ليك، شايفين؟ هون ناخذ ايش بدنا وبندفع بهي. طبعا في كاميرات، شوفوا هي كاميرا هون وحده، في كاميرا وحده، هي وحده ثانية، هي ثالثة، شايفين كلها كاميرات هون، يعني ما في واحد اي شيء يعمل سرقه او يعمل اي شيء. هي اسعار الكافيه شايفين، تبلش او كلها 2 يورو، بس هذا 2 يورو 2 ونص. وهون في ايس كريم بوظه، والله مخدمه كل شيء فيها. شايفين بيض، شايفين جماعة المنظر. عالطشة هون شيل الحشيش او هيك شيء. شوفوا المنظر ما شاء الله. شوفوا يا جماعة هون كمان لقينا حصن. شوفوا الريف بتلاقوا فيه كل شيء. Komm hier, komm. هلا بدي يرفسنا يا جماعة، هلا برفس رفس هذا. شوفوا انا بخاف منه الصراحة. Oh my God. Komm hier, komm. شوفوا يا جماعة سحله فورا اجى. شوفوا الشارع اللي ماشيين فيه شو حلو، بس العالم عم تطلع علينا انه شو عم نساوي هون نحن. ما حد ماشي هون، كلهم بسياراته بيجي، نحن جايين مشي. مشوي كتير حلوة ورواق والجو حلو. شوفوا المنظر ما شاء الله، شوفوا قد ايه حلو. الناس كلها عم تطلع علينا. صرفوا هلا من الشغل، شوفوا كمية الناس. شايفين؟ هيك جو الدعاء. جماعة لقينا هاي شجرة التوت، شوفوا منظرها ما شاء الله. ونقول بسم الله. التوت البري، ها؟ حموضته ما هي طبيعية يا جماعة. شوف هذا رفيقي شامي مسك المي عم يغسل وهو عم ياكل. يا جماعة طعمته ما شاء الله. هاي ما بدنا اياها. كني عم باكل سوري يا زلمة، شو هاد؟ طعمة الحموضة فيه ما هي طبيعية. مو كلهم. والله ظريف يا جماعة. طبعا هدول الشجر بالشارع، ها، عشان ما تفكروا انه عم نسرق هون. هدول ما لهم لحدا يعني، عرفتوا؟ هدول محطوطات بالشارع. عم بتعدي على حرمة البيت. شوفوا المنظر يا جماعة. شوفوا يا جماعة، شفنا نهر هون. شوفوا ايه المناظر هون يا جماعة. اجواء. وهي البقر قاموا هلا جايين لعنا. اوها، شوف شلون المنظر. هلا شفنا مكان فيه بقر وهيك وحليب ودجاج وهالشغلات. جينا نفوت طلعوا لنا كلبين ركضوا علينا. حكينا مع الناس الموجودين قالوا لنا انه في عمال وهيك، انه ما فيكم تفوتوا تصوروا. فما كنت بدي افوت اصور وهيك، مع الاسف ما خلونا. مكان هو هنيك، بس ما فتنا صورنا. هلا عم ندور على مكان تاني نشوف فيه. شايفين يا جماعة، هي حلاوة الريف هيك، تكون ماشي تلاقي لك شغلة بتاكلها، تلاقي لك شغلة هيك، والهواء بالريف يكون غير، طبيعة غير يا جماعة، غير. شوف هيك المنظر ما شاء الله. شوف يا جماعة هون في نهر، شوف المنظر. وهون في اوتيل، شايفين؟ على هالطلالة الحلوة، على هالطبيعة الحلوة، ما شاء الله. شو شكل الغيوم يا جماعة. والله عاملين حركات. هلا يا جماعة بدي انهي الفيديو هون. الصراحة كان بدي انه نصوركم يوم كامل بحديقه او مزرعة يكون فيها بقر ودجاج وهالشي، بس الجماعة هون ما خلونا نفوت. بتمنى منكم تدعموني، تحطوا لي like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، تكتبوا لي تعليق حلو وين بتحبوا او شو اصور كمان، وين بتحبوا اصور كمان. احبكم رغم البعد، واشوفكم فيديو جديد. سلام.